Bonjour, j'aimerais bien vous parler des cernes. Alors les cernes هي ديك الكحوليه اللي كتكون دايره بالعين ولا الزروقيه ولا بجوج، كاين اللي كتكون عندها الكحوليه والزروقيه وهاد البليصات هادو محفورين. دونك هادو لي سيرن جوستومون فيهم 3 كومبوزون. لو سيرن بيغمونتير هو اللي تيكون كحل، البلاصه كحله وكيكون داير على العين كلها. لو سيرن فاسكولير هو اللي تيكون زرق، هو اللي تيكون هنا سي سورتو هاد البلاصه التحتانيه. ولو سيرن كرو هو ديك الغروقيه اللي كتكون في هاد البلاصه، كتكون غارقه بحال اللي تحفرات، بحال داك لو غرا اللي تيكون فيها نقص. دونك كتولي ديك الحفيره بحال داك الخيال ديالها هو اللي كيبان زرق. الوغ لي سيرن من اصعب الحوايج اللي كيتعالجوا باسكو خصهم بزاف ديال الوقت وخصهم بزاف ديال الانرجي. الوغ سوفون كنسمعوا راه درت لا كريم وما عطاتنيش، اون افي راه لا كريم ما غتعطيش معجزه باسكو سا ديبون على اشنو درناها، حيت لي سيرن ماشي كلهم بحال. الا كان ان سيرن بيغمونتير ديال الكحوليه ديك بحال ان فيت بور فوز اكسبليكي الكحوليه، كاين بحال لي طاش، كاين الناس اللي كيجيهم لي طاش هنا ديك الكحوليه كتكحلوا من هاد البلاصه، كاين اللي كتكحلوا هاد البلاصه، كاين اللي كيكحلوا فوق نيفو، وكاين اللي كيتكحلوا الدوره ديال العين. ودايوغ هادوك لي سيرن بيغمونتير تيكونوا دي فوا من عند لي زونفون من لونفونس. تقول لك لو باسيون لا باسيونط راه منين وانا صغير وعندي ديك البليصه كحله، تدير دوك الخلايا اللي كيعطيو لا ميلانين كيعطيوها في ديك البليصه ديال الدوره ديال العين اكثر من الجن. دونك في هذه الحاله نبقاو نديروا لو كونتور دي زو تنعيا، ولكن الا ما درناش اون بروتيكسيون سولير راه بحال ما درنا حتى حاجه. دونك كنديروا ان كونتور دي زو اللي انتي سوليي، اللي انتي سولير بلوتو افيك ان اس بي اف. دونك بحال ليكران الواقي ديال الاشعه، كاين ديال الوجه وكاين ديال الدوره ديال العين. اي بي في الليل كنديروا لا كريم دي بيغمونطون. الوغ هاد لا كريم دي بيغمونطون ما نحكموش على ليفيكاسيتي ديالها، واش عطاتنا واش ما عطاتناش، الا ما دوزناش فيها 6 موا. دونك كنديروا 3 موا الاولى وكنزيدوا 3 موا الثانيه. الا ما عطاتناش عاد نقولوا لا كريم نا با ايتي افيكاس. سي او بو دو 6 موا وصلنا النتيجه اللي بغيناها، دونك بركه. ابري درنا 6 موا وما عجبتناش النتيجه، بغينا اكثر، في هذه الحاله كنقدروا نديروا لو بيلين بيريوربيتير. كنديروا واحد التقشير ديال الدوره ديال العين اللي كنديروا فيه الحصص، وحده ولا جوج ولا ثلاثه ولا اربعه على حسب كل واحد شنو بغى وشنو هي النتيجه اللي كيتسنى. دونك مي جانسيست ما نتسناوش المعجزه. داك لو سيرن بيغمونتير راه نبقاو كنضربوا معاه حتى كنعيا، كتبقى واحد شويه ديال الكحوليه، ما نتسناوش يحيد 100% حيت ما هيحيدش. الوغ ندوزو دابا لو سيرن فاسكولير. لو سيرن فاسكولير هو ديك الزروقيه اللي كتكون هنا. الوغ الزروقيه كنقدروا نديروا لها دي كريم اللي تيكونوا فيهم دي برينسيپ اكتيف اللي كيعاونوا حتى هما، ماشي تيحيدوا، كيعاونوا. وكنقدروا نديروا لها البلازما حتى هو كيعاون. دونك جانسيست عاوتاني راه ما نتسناوش لو 100%، حيت لو سيرن فاسكولير حنا غادي نخدموا العريقات وغنديروا لهم داكشي اللي علينا، ولكن اشاك فوا ديك الزرقيه كتقدر تعاود ترجع. اي بي كاين لو سيرن كرو، ديك الغروقيه اللي كتكون هنا الحفيرات. الوغ هذيك الحفيره كنديروا لها كنعمروها بلاسيد هيالورونيك، اللي ما عجباتوش كيدير فيها لاسيد هيالورونيك باش تعمر. دونك داك لو فيلر غادي يبقى واحد ماكسيموم ان ان، دي فوا قل من عام، دي فوا اكثر شويه من عام، حيت كل واحد لو كور ديالو على حساب شحال ديال الوقت باش غادي ديغرادي داك لو برودوي بور اميليوري لا كاليتي ديال لي سيرن. ودي فوا كاين الناس اللي كيكون عندهم مجموعين ثلاثه، كاين الكحوليه وكاين الزروقيه وكاين الحفيره. الوغ هاد الحاله هادي عاوتاني اصعب من الاخرين باسكو هي 3 كومبوزونط ا جيري. دونك في هذه الحاله نقدروا نديروهم كاملين، نقدروا نديروا التقشير ونديروا البلازما لي زانجيكسيون ديال البلازما، ونديروا لو كومبلومون بار لاسيد هيالورونيك بلوس ان كونتور دو لاي. دونك لو كونتور ديال لا نوي ولو كونتور ديال لو جور اللي فيه لو اس بي اف 50 ولا اس بي اف 30. دون تو لي كا زعما هادشي كله باش نقول لكم بانه لي سيرن راه صعاب باش يتعالجوا. بزاف ديال الناس تيقول لك درت ان كونتور وما قداليش، راه ما تسناوش المعجزه من لو كونتور. راه سي با لو كونتور دو لاي كي موفي، سي با ديك لا كريم خايبه، مي ديك لا كريم راه ما صالحاش للحاله ديالك، ما صالحالهاش تو سامبلومون، ولا ما كافياش، حيت راه مشكل كبير لي سيرن، ماشي شي حاجه سهله نقول راه غير واحد الزرقيه وخصني نحيدها. راه صعيب ديك الزرقيه باش تحيد جوستومون، كان كنسالها باش تحيد قال لاباس علينا. اي بي سوفون لي جون اللي سا تيقول لك لي سيرن الكبده، راه با فورسيمون، لكن لي سيرن صافي غير الكبده مريضه. راه ما عرفتش انا هاد الفكره منين جايه. مي بي الكبده والحقات باش تعطينا لي سيرن، فين هو بوصفر اللي كيمشي معاها، فين هما الاعراض الاخرين. دونك زعما يفو ريلاتيفيزي، ماشي اوتوماتيكون كاين لي سيرن صافي غير على الكبده مريضه. اي بي عاوتاني الارهاق، الواحد اللي ما كينعش بكري واللي ما كيشربش الماء مزيان وهذا راه ما يتسناش لي سيرن يحيدوا، واخا يديروا متاعيه راه غادي يبقى. تيتادير لا كاليتي دو سومي راه مهمه. النعاس خصو يكون، الراحه خصها تكون، ما يكونش السهر، ما يكونش الارهاق،
automatiquement راه غادي تحسنوا لي سيرن. Dernière des choses que je voudrais زعما dont je voudrais vous parler الا درنا ان تريتمون دي سيرن واخا نكونوا خسرنا عليه بزاف ديال الفلوس ودرنا بزاف ديال الحصص راه سي با دو ديفينيتيف كنديروه كيتحسن داك لو سيرن كيعجبنا راسنا سيغتان مومون اي ابري يقدر يعاود يرجع. دونك il faut pas s'attendre لشي معجزه وانه راه ميراكل صافي غادي ندير لو كومبلمون وصافي ساليت نو ولا غندير لو بلازما وصافي ساليت نو. هادشي راه كيخصو المداومه وخصو لو suivi وخاصو وقت ما خسر داكشي نعاودو. دونك زعما يفو با الواحد يبقى كيحلم بشي حوايج ما كاينينش. اي بي يا دي تكنيك كي سون ناتوريل اللي كيعاونونا على سير ماشي غنقول لكم غيحيدوهم ولكن ça aide un petit peu déjà le froid. donc ديما لي غلاسون ولا المعلقات تيكونوا باردين في الثلاجه تنحطوهم على هاد البليصات هادو ça peut aider. et puis il y a le drainage كنبداو كنديروا هاد لو جيست هذا بحال هكذا تاك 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 بحال اللي كنضغطوا على هاد لي غلاند لافاتيك اللي كاينين هنا باش نسرحهم صافا نوزيدي لا بالنسبه لي سيرن ولا بالنسبه لي بوش. بي داكشي تراديسيونيل بحال دورات ديال الخيار بحال لي بتي ساشي ديال ليبتون هادشي كله نقدروا نعاونوا به. سا نو بو اتر كو بينيفيك دو توت فاصون ما غيحيدش لا سيرن ولكن غيعاون شي شويه. فوالا جو سويت اون اكسلونت جورني و جيسبر تكونوا استفدتوا.